مشكلتك ما بتحكي، شو في؟ شو في؟ والله ما في شيء. طب sorry. يا طمزة انت هذا شاطرة فيه، طمزة عليك. في شيء؟ لا لا عم تعمل هيك بحالك، مش معقول. شو عم بعمل حنان؟ شو رأيك بكرة؟ الساعة 12 بكرة؟ إيفال بعد 10 ساعات. يلا قوم قوم ننام. مش عن نومة. عملنا حركات بقى؟ ما عملنا حركات. كيف يعني رح نعمل؟ هي شو بكرة إيفال؟ 3؟ 5. بدي اشتغل كرمال مامي. بتعرف شو حسيت اليوم؟ العالم بتكرهني برا. غني شوي يا مرايتي، كثير هون الريد. غني لي هيك كيف ترتاح. يا مرايتي من كم سنة لليوم قديش تغيرت، يا مرايتي من كم سنة لليوم أنا كم مرة خسرت، يا مرايتي يلي بتعرفي حكايتي. بس الطبقة اللي غنيت لك إياها على البيانو كانت غني غني أحسن. هون حلوة كثير. عن جد؟ والله. انت بتعرفي شو شفت وبتعرفي من شو خفت، كم مرة بوجهك وقفت قلتلك هيدي نهايتي، يا مرايتي يلي بتعرفي حكايتي، مقهورة من غدر البشر، تعبانة مدري شو حصل من يومي يومي. حلوة؟ كيف؟ هلا بكره اكيد بدي اغنيها بالاحساس، خلص صار تعب تعب. عندك خبر، عندك خبر، بدك شيء؟ بدي اطلع نام.